ناس عاديين ولكن في عيونهم نفس العلامة اللي عند يونس. الصوت قال هاد الناس بحالك وكل واحد خاصو يخدم، يعني يونس ماشي بوحدو، كاينين ضحايا بزاف. العبره: الشر ما كيخدمش بوحدو، كيصنع شبكه. النصيحه: اختار الطريق ديالك بعناية حيت ممكن تجر معاك حتى ناس اخرين. مع الوقت يونس بدا كيتبدل، ما بقاش كيخاف بحال قبل، بالعكس ولا كيسمع الصوت وكيجاوبو، حتى عينيه تبدلات، ولات فيهم لمعة غريبه. واحد النهار صاحبو جاي يشوفو، منين دخل وقف مصدوم، قال لي: يونس، مالك؟ راك تبدلت يا صاحبي. ولكن يونس غير ابتسم ابتسامة باردة وقال: ماشي انا. العبره: الاستسلام كيبدل الانسان حتى من الداخل. نصيحتي لكم الخوت: ما تخليش الظروف القاسية تبدل الاصل ديالك والمكانة ديالك عند الناس. في الليل الصوت عطاه اختيار، اخر اختيار: يا اما تخدم معنا وتعيش، يا اما تقاوم وتموت.